سيري بعدي مني. هو شوفي شنو كتقول عليك هاد. سيري قودوا هادشي الحاد فيه توصل الهضرة. الو. شوفي اختي ما تعصبي، شوفي. عرفتي دابا كنقول لولدي الصغير ما تضحكش ما تضحكش. امير كيشوف فيا وكيضحك، تنقول ليه ما تضحكش راه غادي نعطيك، راه غادي نعطيك، راه غادي نعطيك. ويلي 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 على المغرب، ويلي ويلي على البوليس، ويلي بغيتوني يا المخزن نعطي ولادي. محمد السادس بغيتيني نعطي لولادي للزنقه، ياك ياك الملك المغربي، ياك بغيتيني نعطي ريان للزنقه، بغيتيني نعطي امير، ياك محمد السادس بغيتيني نعطي امير، ياك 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 الملك. واش انا نقدر نعيش مع ولادي؟ ياك الملك، ياك ياك ملك المغرب، ياك ياك محمد السادس. كاين شي واحد كيبقى بلا ضومه؟ ياك الملك، ياك محمد السادس، ياك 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 دورتي بين القتاله والشفاره، ياك ياك المغرب، ياك محمد السادس، ياك دورتي بين الشفاره يا المجرمين، ياك محمد السادس. كنشوف امير ولدي غنعطيه للناس. كنشوف ولدي امير غنعطيه للناس. هذه هي الحالة اللي بغيتو تشوفوني بها. ياك محمد السادس، ياك هذه هي الحالة اللي بغاو يشوفوني بها. ياك محمد السادس، ياك ياك محمد السادس، انا حامله، ياك ملك المغرب، ياك ياك ما كتخاف، ما كتبغيش تقول لي ما نوضوش الشعبي مالو. ياك محمد السادس، ياك ما كتبغيش تقول لهم شوفوا الشعبي مالو، ما كتقدرش تقولها لهم. علاش؟ علاش المال؟